पांचवा कलमा इस्तिग़फ़ार। पांचवा कलमा इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार माने तौबा करना। इस्तिग़फ़ार माने तौबा करना। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन من كل ذنب أذنبته أذنبته عمدا أو خطأ عمدا أو خطأ سرا سرا أو علانية أو علانية وأتوب إليه وأتوب إليه من الذنب الذي من الذنب الذي أعلم أعلم ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم لا أعلم إنك أنت إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب ستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي